السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال الشيماء على الموقع www.exomaroc.com. اليوم ان شاء الله نشوفوا بيلد دانيال. بيلدو دانيال وهو واحد النظام كننتجو فيه الكهرباء، اي كان واحد النظام كيسمح لنا اننا نحولوا الطاقه الكيميائيه الى طاقه كهربائيه. حيت نقولوا طاقه كهربائيه يعني اننا كنتجو واحد لو كورون، يعني انه شكون هو لو كورون؟ هو ديبلاسمون دو لا شارج، يعني آه، التحركات ديال الالكترونات كيكونوا لنا واحد الكورون. نشوفوا كيفاش انها كتتم هذه العمليه. اول حاجه هذه هي الشيما ديال بيلدو دانيال، لانها ضروريه بزاف كتعطى في ليكزارسيو. كيعطيني الشيما. اول حاجه باش كتكون الشيما كتكون واحد جوج كومبارتيمون هو اناء كون سامبلومون فيه واحد الالكترود. صافي، هذا كيتسمى الكترود، وهذا اناء كيكون فيه واحد السوليسيون كيتسمى كومبارتيمون. عندنا كومبارتيمون غوش وكومبارتيمون دروات. ضروري هاد غوش ودروات انهم يكونوا داكشي اللي كاين في غوش هنا ديما كيكون محطوط، حيت تسمى غوش يعني انود، دروات كاثود. ما تقلبهمش، لان الا قريتو في مقرر العربيه تلقاهم مقلوبين، ولكن في المقرر ديال الفرنسي كيكون غوش كيكون فيه انود ودروات كيكون فيه الكاثود. صافي. الوغ كما كنشوفوا في هذا التمرين، عندنا واحد الفيل الكتريك، عندنا واحد الالكترود هنايا، الكترود واحد والكترود جوج. هذا الالكترود هذا الاول عندنا في هذا الاكزومبل الكترود ديال الزنك، اما نتوما في الثمن وكذا كيكونوا مختلفين. عندنا هنا الكترود ديال الزنك وهذا الكترود ديال الكويفر. عندنا واحد المحلول هنايا، كما كنشوفوا هذا المحلول كيتكون من سلفات د الزنك ويسمى سلفات د الكويفر. عندنا حنايا واحد القنطره ملحيه بونسالون. هاد بونسالون غنشوفوا الدور ديالها ونشوفوا الدور ديال الفيل الكتريك ونشوفوا كلشي. نقراو. عندنا دون سوليسيون غوش، يعني سوليسيون عندنا في الغوش اش كيكون عندنا؟ كيكون عندنا انود. عندنا كوبل ريدوكس زد ان دو بلس زد ان. اش كتم في هاد سوليسيون غوش؟ فين كاين الانود. سوليسيون غوش كنقولوا الانود ديما غوش انود il y a une oxydation. ديما كتكون هذه غوش انود اوكسيداسيون، كيوقع واحد الاوكسيداسيون هنايا على حساب التمرين واش عطاك الزنك ولا عطاك اي حاجه. يعني حيت كنقولوا اوكسيداسيون يعني انه فقدان، كيعطينا الكترون او فقدان الالكترونات. on a une production de électrons، يعني انه كينتج لنا واحد الالكترونات هنايا زد ان دو بلس الكترون. هاد زد ان دو بلس اش كيوقع لها؟ كتمشي للمحلول. يعني انها زد ان دو بلس، حيت كيوقع واحد هاد الرياكسيون هادي كتمشي للمحلول، كتمشي لنا زد ان دو بلس. الالكترونات هنايا كنشوفوا انهم كيمشيو في هاد الفيل الكتريك، يعني هاد الالكترونات هادو اللي نتجوا لنا كيمشيو في هاد الفيل الكتريك. الكترونات حيت كنقولوا الكترونات ديبلاسمون ديال الالكترونات يعني انه كاين واحد الكورون، يعني انه كينتج لنا واحد التيار. سي هادشي كيوقع في السوليسيون نيميرو 2 في هاد كومبارتيمون نيميرو 1 ديال الغوش. نشوفوا هاد السوليسيون نيميرو 2 في دروات كيكون عندنا الكاثود، حيت نسميو سوليسيون دروات الكاثود. سوليسيون دروات الكاثود كيوقع لنا واحد الريديكسيون وهو الاختزال باللغه العربيه، وهنا الاكسده. هنا الاختزال يعني انه كونسومي لنا الالكترونات. هاهي اون اون كونسوماسيون دو الكترون، كونسومي لنا الالكترونات وكينتج لنا واحد السوليد كما كنشوفوا ديال الكويفر. يعني انه منين جاونا هاد الالكترونات هما اللي عطاهم لنا الزنك. صافي. هاد الالكترونات اللي عطاهم لنا الزنك ها هو هادو. منين جاي فين نلقاو سي او دو بلس، وهو الانحلال ديال هاد السلفات دو الكويفر. يعني انه حيت كيتم سي او سي او 4، اش دوزو اش كيوقع له؟ كيتفك، كيعطينا سي او دو بلس سي او 4 دو موان. سي يعني انه اش كيوقع لهذا؟ كيتفك لنا هنا اش كيعطينا؟ كيعطينا سي او دو بلس. هاد سي او دو بلس اش كيوقع له؟ سي او دو بلس كيتفاعل مع الالكترونات، يعني سي او دو بلس مع الالكترونات كينتج لنا ما يسمى بالكويفر. يعني في هاد السورفات هذا ديال هاد السورفات ديال هاد الالكترود
كينتج لنا واحد الكويفر. عكس هذا انه كيوقع له كما كنشوفوا كيتفكك لنا هذا الزنك وكينقص القيمه ديالو كيتنكل. الوغ كيوقع له واحد كيتنكل، يعني انه كيولي بحال هكا كيتنكل كينقص. بالنسبه لهذا كتزاد القيمه ديالو، هذا وكتنقص القيمه ديالو. الوغ هنايا كيوقع لنا واحد البريسيبيتاسيون وهو الترسب. حيت سمع بريسيبيتاسيون في التمرين في واحد هذاك عرفوا انه كاين في الكاطود، يعني كيوقع واحد الترسب هنايا ديال الكويفر. صافي. الوغ نكملوا الشرح ديالنا. الوغ بالنسبه لهاد البونسالون الدور ديالها، الوغ قبل ما نشوفوا بالنسبه لهاد الفيل الكتريك الدور ديالو مهم. يعني وكان ما كانش هاد الفيل الكتريك وكان ما ينتقلوش الالكترونات، يعني انه ما يوقعلناش واحد الرياكسيون دو اوكسيدون ريدكسيون. صافي. يعني انه اوكسيدون ريدكسيون ما يمكنش تكون وكان ما كانش عندنا هاد الفيل الكتريك. دابا نشوفوا الدور ديال هاد البونسالون الدور ديالها مهم بزاف. الا لاحظتي هنايا اشنو كيوقع، كنقوموا بانتاج زد ان دو بلس، يعني ان لا شارج بوزيتيف كتزاد هنايا بمرور الزمان. اش كيوقع؟ كتزاد لا شارج بوزيتيف كما كنشوفوا ان زد ان كينتج لنا هنا 2 دو بلس كينتج لنا، وبالنسبه لا شارج نيجاتيف كتمشي في هذاك السيركوي ديال الالكترونات، يعني ان لا شارج بوزيتيف اوغمونط، يعني كتزاد القيمه ديالها. بالنسبه للسوليسيون دغوات العكس انفيرس ديال هاد السوليسيون غوش. علاش؟ لان كنشوفوا انه كيتكونسوم لنا هنا الالكترون والسي اي دو بلس باش ينتجوا لنا هاد الكويفر. صافي. يعني ان اشنو عندنا اصلا بعدا حيت كتفكك هذه، كيكون عندنا سي اي دو بلس واش اخر نكتبوها هنايا، وكيكون عندنا حتى سي او نكتبوها هنايا، وكتكون عندنا حتى ها هي سي او 4 دو موان، يعني انه كتنقص هاد البلوس كيبقى هاد الموان، يعني هاد الموان هذا كيبقى انه كيسيطر لنا على المنطقه. صافي. يعني ان الموان هنايا كيولي هو اللي اوغمونطي، هو اللي كبير عندنا هنايا. الوغ يعني هنايا حيت كيكون عندنا الموان وهنا البلوس، الوغ اش كيوقع؟ ما كتكونش عندنا واحد الحياديه، يعني انه غادي يوقف لنا التفاعل. صافي. هنايا كينتج البلوس صافي كيوقع في التفاعل، خاص يكون واحد الحياديه ديال المحلول. عاد كيجي الدور ديال هاد بونسالون اش كدير؟ عندنا بونسالون كتكون ديما من محاليل الملحيه، لي سيل، يعني كاسي ال. اي لي سيل كيتكون هنا، يعني ان هاد البونسالون كتكون واحد لي سيل. صافي. واحد هذا اكزومبل. اش كيوقع لهذا كاسي ال؟ حيت كيتفكك لينا كيعطينا، كتبوا هنايا كيعطينا كا بلس كا الوغ كيعطينا كا بلس وكيعطينا سي ال موان. هاد سي ال موان كيمشي لهاد البارتي هادي باش انه يوقع واحد نوتراليتي، واحد يوقع لنا واحد الحياديه. وهنا كا بلس حتى هو كيمشي لنا هنا باش يوقع لنا واحد الحياديه، كيوقع لنا واحد نوتراليتي الكتريك. الوغ نوتراليتي الكتريك وهي الحياديه اللي عندنا في المحاليل، يعني كا بلس وهنايا سي ال موان. دابا شفنا الدور ديال البونسالون وهي كتعطينا واحد النوتراليتي ديال الكتريك. صافي. دو سوليسيون غوش اي دوات. سي بيان. دابا فهمنا العمليه كي كتوقع مزيان. دابا نشوف واحد رومارك اساسيه، حيت كنسمعوا بوتونسييل او. بوتونسييل نشرحوه دابا واحد شويه. الوغ المهم حيت كيكون البوتونسييل او ديال بحال هذا الاكزومبل هذا كيكون عاطيك في ليكزيرسيس ان البوتونسييل اكزومبل ديال او ديال الكويفر سي يو دو بلس سي يو، كيكون في هذه العمليه كيكون ديما كبير على البوتونسييل ديال زد ان دو بلس زد ان. سي بيان. دابا كيكون عاطيك القيمه ديال هذا البوتونسييل وكيكون عاطيك القيمه ديال البوتونسييل كتقارنهم. اللي كبير كيكون فاش في الكاثود، اللي صغير كيكون في الانود. صافي. الوغ انت خاص تكون ديما عارف شكون اللي كيكون في الكاثود شكون كيكون في الانود. اما بالنسبه للتمارين الاخرين سي سامبل ساهل، كاين ما تخربقهم. الوغ هنايا بالنسبه للبوتونسييل يقدر يعطيك القيمه ديال البوتونسييل، ولا يقدر يقولك ان الديبلاسمون ديال لا شارج ديال الالكترونيك كيجيو من الجي، ولا اي حاجه، ولا يقولك ان كيوقع واحد الكونسوماسيون دو الكترونات في هاد البارتي هادي. كيوقع لنا في هاد السوليسيون دغوات كيوقع لنا واحد
واحد الكونسوماسيون دو الكترون، انت خاص تعرف انه صافي راه كيهضر على الكاثود. بالنسبه هذه هو اغلب حاجه كيعطيك هو البوتونسيال، هذا هما كيعطيك البوتونسيال الكبيره هي اللي كتكون كاثود، والبوتونسيال الصغيره كتكون في الانود. صافي. الوغ هنايا كما كنشوفوا البوتونسيال الكبيره كتكون في الكاثود. اش كيوقع في الكاثود؟ فاش كيوقع في الكاثود كيوقع واحد ريديكسيون. صافي. وفي الانود اش كيوقع؟ كيوقع واحد الاكسيداسيون، يعني بوتونسيال صغيره كيوقع واحد في الانود، يعني كيوقع واحد الاكسيداسيون. صافي. الوغ هذه مهمه بزاف. الوغ نشوفوا دابا البارتي الثانيه بالنسبه لهذا الكور هذا. الوغ